السلام عليكم البنات، مرحبا بكم. اليوم عندي في القناه اليوم غادي ندير واحد العصير اللي هو كيجي زوين وخفيف وفي متناول الجميع وزوين ولذيذ. عندنا حامضه كبيره اولا هكا جوج صغارين، كناخذوا غير القشور ديال الحامضه بحال هكا، كنديروهم هنا في يطرو ديال الماء. عندنا هنا يطرو د الماء وقشور حامضه، ولا كانوا جوج حامضات راه غنديروا غير قشور د وحده والعصير ديال جوج. دابا هاد الحامضه الكبيره العصير ديالها هو هذا، غادي نطحنوها ويطرد الماء مع هاد القشور. طري ديال سكينجبير خضر غادي نطحنوه هذا الشيء الاول، عاد غنضيفوا فيه الحامض والسكر كيبقى على حسب القياس اللي كتبغيو نتوما. غادي ندوزو باش نطحنوه ونتلاقاو ان شاء الله. بعد ما طحنا العصير ديالنا الماء والقشور ديال الحامض، دابا غادي نصفيوهم. دابا غادي نضيفوا عليهم العصير ديال الحامضه الكبيره اللي عصرنا. غادي نضيفوا عليه ورقه ديال النعناع، غادي نخليوه يبرد. كيجي منعش البنات، جربوه احسن ما يكون في العصير. في واحد اللذه ما نقول لكمش، ملي كيبرد خلاص. هذا هو العصير ديالنا، كيجي زوين البنات وبصحه والراحه. ولا عجبكم فيديو ما تنساوش ابوناو وديروا لايك. جربوا البنات في هذا رمضان غزال، روعه لا في المذاق ولا في كل شيء. المهم بس كنجبرك عارف النكهه ديالو كتجي زوينه احسن من ديال برا كاع، شي حاجه طبيعيه على اليد.